دعاء للاستغفار والتوبة من الذنوب والخطايا. اللهم اغفر ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، علانيتها وسرها، ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم اغفر ذنوب عظيمها وحقيرها، كبيرها وصغيرها. اللهم اكتبنا في هذا اليوم يا أكرم الأكرمين ممن تبت عليهم وغفرت لهم. اللهم تب علينا لنتوب. اللهم قنا شر أنفسنا. اللهم عنا على الرشد. اللهم اغفر لنا ما أسررنا وما أعلنا وما قدمنا وما أخرنا. أنت مقدم وأنت مؤخر، لا إله إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين.